السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة ست ابواب، طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20. زاوية الموديل تكون بابين كنتوري نفس ارتفاع الكنتور. الموديل هذا متكون من تسع قطع: كنتور وزاوية، ميز بلازما، الچرباية متكونة من خمس قطع، تاج عالي وناصي، إضافة إلى كوموديات عدد اثنين. سرير الموديل يكون بلاويد أسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على باب، إضافة إلى مجرات عدد اثنين. نتحول وياكم على التقاطع الداخلية لهذا الموديل. الباب الطرف الأول يحتوي على رف. نظام التفسيخ والشيط قفيص ونرمادة على طول الباب. داخل هذا الموديل يكون معاكس خشب أبيض 3 ملم، الوجه يكون تحفير بالخشب 6 ملم. الأبواب المتصلات اللي بالوسط يحتوون على بورة علاقي، كذلك الأبواب المتصلات اللي بالوسط.